العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى قال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضل. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضل. ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله فادخلوها خالدين. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده
وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله الله नारे तकबीर नारे तकबीर दाद लो यार कारी साहब को नारे तकबीर नारे रिसालत माशाअल्लाह माशाअल्लाह बहुत खूब कर से बहुत खूब अहसनता अहसनता माशाअल्लाह وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما
أحسنت وأجملت ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ادخل. أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الله ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى يموت فيها ولا يحيا. الله ما شاء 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 الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. ما شاء الله ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.